ميكرو فريد على قناة أنفاس بريس. كما العادة وكل إعادة فيها إفادة، خرجنا الشارع المغربي باش غنسولوا المواطنين تزامنا مع عيد الحب، واش باقي شي حب مع غلاء الأسعار؟ إلا بغيتوا تعرفوا واش باقي شي حب أجيو معايا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أستاذي دابا تزامنا مع عيد الحب، واش باقي شي حب مع غلاء الأسعار؟ غادي يقدر يكون باقي، ولكن غلاء الأسعار تأثر عليه. من الإنسان تعود الحب بوحدو، والغلاء مشكل مادي، ولكن المادي قليل تقدر يأثر في الحب، يقدر يوصل للطلاق. بين بنادم ما تيصبرش وما تيتسناش الأزمة تدوز. إذا زعما كل حاجة عندها تأثير، الماكلة اللي كثرتيها تضرك، كل شيء تضرك، قلت الإمكانيات تضر وتتمرد للحياة الزوجية وتدفع الحب اللي ما يبقاش عنده شي مكان في ديك اللحظة، تعود هو الأخر في الحياة الزوجية، تعود خصنا نعيشوا بعدا عاد نشوفوا الحب. ولا داك الشيء الأطوال غادي يكون طلاق بحال الكوفيد. الكوفيد الراجل اللي كان عمره ما تيشوف المرأة مع ولادها في الدار، ملي ولا جالس شاف داك الشيء، شاف داك الصداع ديال الدراري، عمره ما شافهم تيجي يشوفهم غير في الاخر ملي تيبغي ينعس. اذا تيجوا الدراري غير ناعسين، ملي شافوا النهار والقباحه والمراه هزات الدار كلها، اذا داك الشيء وصلهم للطلاق. دابا كاين الوباء والغلاء، كل هادشي له تاثير. مع عيد الحب واش باقي شي حب مع غلاء الاسعار؟ وكاين حب الوالدين، حب ديال الاخوان والاخوات، وحب ديال الناس اللي كيكونوا ديجا دايرين فيك شي خير. من الصعب انك تقدر واخا كيكون اللي يوقع اللي بغى يوقع، مي ما يمكنش انك تنسى الناس. لا، ولكن الحب ديال الربطه الزغبيه، وهذاك اخويا ما كنامنش به. انا من الناس اللي داك الحب ديال كاينين الناس كتقول لك مراه كتبغي راجلها والراجل كيبغي المراه، وني داك الشيء ما اقله. نكونوا واقعيين شويه، الحب ديال زمان ماشي هو الحب ديال دابا. اغلبيه ديال الحب دابا الحب ديال المصلحه العاقب. كنت منهم الله يصلح الاحوال، مي دابا الناس مساكن ما كيفكروش حاليا في الحب. اللي كيفكروا فيه شحال ديال المطيشه، بحال غيكون الثمن ديال المطيشه في رمضان. لان من حب ولينا كنحبوا اخويا، غير هاد الاسعار اللي داروا لنا. واش حتى اللي بنادم كيفيق الصباح اخويا وما كيلقاش باش يفطر ولا باش يتغدى؟ ودابا كنهضروا غير على الانسان اللي بوحدو، وكتقول لي فكر في شي حاجات بديهيه اللي الحب اللي اصلا هاد المصطلح هذا راه صافي، راه نقارض بلقى ما عنده فين يخدم، ما عنده والو. كتقول له الحب كيفاش هي وراسو ما بقاش كيبغي، بقى يبغي راسو ما حاملوش بكل تواضع. ما حاملوش عادش باقي شي حب مع غلاء الاسعار؟ كاينش والو، مكاين لا حب لا والو. هاد المره هادي مكاينش هاد الحب، كاين غير اسعار غلاء الاسعار غلاء الاسعار اسعار صافي، مكاين لا حب لا والو. راه العيد الحب شنو هو اخي؟ خاصك تحتفل مع الصديق ديالك ولا الحبيب ديالك ويجيب لك الكادو. ايوا الكادو ولا رخص من الاسعار. ودابا انت فاش غدير الكيكه خاصك البيض ربع شحال ولا بيض ولا ب 30 ريال جوج دراهم، الدقيق شحال ولا، السندب شحال ولا، الزيت شحال ولا، والله ما تريح وتحسها براسك براسك. دابا الحبيب ديالك ولا الصديق ديالك اللي جاب لك كيلو ديال المطيشه كادو تاخذيها؟ والله شناخذها، راه كيلو ديال المطيشه 10 دراهم، 10 دراهم 260 مطيشه. تقنعي بها؟ ويلي راه غنفرح بها. هذا كيلو المطيشه راه غدي 3 ايام 4 ايام. بكل تواضع. ويلي بكل تواضع. الحب فينا والحب شامعه مولاه في خلالك ديال حب اللي انت جاي تقول عليه. مع مطيشه والبصله. ودابا الحب ومطيشه راه كاين حب واحد وحب الله، حب الوالدين. الشباب باقي عندهم شي حب؟ كاش من حب كاين، اش من حب؟ هذا الحب دابا ديال الفيسبوك ولا حبادي وتزوج بها غدا مطلق، اش من حب بقى؟ حب شامع مالي، كلشي شامع مالي. كيف هاد البلد باقي معقلو بصحته وكل الحمد لله. واش باقي شي حب مع غلاء الاسعار؟ ما بقى حب، بقات الكراهيه في هاد الساعه هادي مع غلاء الاسعار. الدريه غادي تبغي دير لها شي حاجه دابا، اش غادير لها؟ نص خميس كادو دابا درهم. دير لها شي كيلو ديال المطيشه. والله الا دير لها كيلو المطيشه عارف شحال داير؟ راه غلا من غلا من الكادو، غلا من الديسير. ولينا انا عمر بنادم يولي يدير الديسير احسن من الخضره، راه بزاف علينا هادشي. دابا ما بقى حب والو، ما بقى حب. بغاو يكرهونا في البلاد وبغاو يكرهونا حتى في داكشي اللي حتى في الطفلات، حتى في الطفلات كل تواضع. الله يدير لي فيها الخير الحمد لله. قول لي تزامنا دابا مع عيد الحب، واش باقي شي حب مع غلاء الاسعار؟ الاسعار والحب. دابا الحب بوحدو والاسعار بوحدها، حنا مدمرين بالاسعار، ولكن الحب اللي غيعوضنا. الحب راه ما كانش الحب راه غنموتوا بالجوع، ولكن على نهار 14 حنا راه صابرين. وخا بطاطا تسوى 10 دراهم 20 درهم، الحب ضروري بكل تواضع. اش هبط للمدينه؟ جاي من الهروين، هبط للمدينه شري كادو ديال عيد الحب. يلاه هاو باش شري كادو ديال عيد الحب، فيهم ناخذوا بطاطا
كاد لا الحب باش كتعيش باش عاشوا جدودنك من الحب ضروري من الحب ضروري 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 الحب ضروري الكادو نشري الحبي وهذا واحد تحية الحبي أمي فاطنة والعائلة كاملة نسيبكم هو بالإذاعة قولي I love you I love you أمي فاطنة وبنتك